علاش اصلا هذا العدد الكبير من الشباب المغربي باغي يمشي؟ الموضوع اصبح سؤالا حول مستقبل المغرب نفسه. وهنا المشكل ما بقاش مشكل ديال شاب، هذا مشكل ديال بلاد. شنو قيمة الطريق السريع إذا كانت الطريق الوحيدة اللي كيشوفها بعض الشباب قدامه هي الطريق نحو الخارج؟ فين هو الإعلام المغربي من هذا النقاش؟ إذا كان الشباب كيغرق في البحر فهذه راه قضية إعلامية. إذا كان المواطن فقد الثقة باش يعطي الصوت ديالو في الانتخابات فهذه قضية وطنية قبل ما تكون إعلامية. إذا كان هذا العدد من الشباب ديالنا كيشوف المستقبل ديالو خارج البلاد، فين واقع الخلل؟ الشباب المغربي الثروة الضائعة. أخيب حاجة يمكن توقع لأي بلد يكون عنده يعني الخيرات، عنده التاريخ، عنده الإمكانيات، عنده الشباب، ولكن هذا الشباب يعيش الإحباط والتهميش، وكيولي أكبر حلم عنده هو كيفاش يخرج من هذه البلاد. وقبل ما ندخل في موضوع اليوم بغيت أول حاجة نحيي الروح والمعنويات العالية اللي شفت عند عدد كبير من الشباب المغربي من خلال التعليقات على الحلقة ديال الفيديو اللي درت الهجرة ألمانيا وأوسبيلدونغ، وكانت كثير من التعاليق اللي ناقشت الموضوع. الاختلاف وارد يعني كان موجود، ولكن كان كذلك الاحترام، وكانت أسئلة وكانت آراء مختلفة. وخا شي تعليقات كانت قاسية شوية وشي وحدين خرجوا على حدود النقاش. الله يسهل على الجميع. كنتقبل كل شيء بالقلب الرحب، لأن الهدف ديالي ماشي هو أنكم توافقوني على كل كلمة قلتها، الهدف هو أنني نقول لكم شنو كاين على أرض الواقع. بعض الشباب يمكن ما فهموش الموضوع ديالي. أول حاجة أنا ما قلتش للشباب ما تهاجروش، بالعكس الهجرة تتبقى يعني حق مشروع لأي إنسان باغي يقلب على مستقبل أفضل. ثاني حاجة أنا ما قلتش ألمانيا خايبة ولا زوينة، أنا قلت غير واحد الحاجة بسيطة: ألمانيا ديال قبل 20 عام و30 عام هذه ماشي هي ألمانيا ديال اليوم. العالم تبدل، الاقتصاد تبدل، سوق الشغل تبدل، المجتمع حتى هو تبدل، وألمانيا حتى هي عندها المشاكل والتحديات ديالها. واليوم عندكم امتياز اللي بغى المعلومة من المصدر ممكن يوصل لها. وثالث حاجة وهذه هي أهم نقطة كانت في الفيديو كامل، كانت نصيحة للشباب اللي بغى يهاجر. الله يسهل عليه، ولكن الطريق للأسف عامر كذلك بالنصابة وبائع الوهم. العقود ديال أوسبيلدونغ، عقد عمل، مدرسة، لغة، أوراق، سكن. حضيو راسكم، ما تعطيوش الحلم ديالكم وفلوسكم ومستقبلكم لأي واحد فقط لأنه راح يتساكن في ألمانيا ولا كيهضر اللغة الألمانية. من بعد ما قريت التعليقات ديال الشباب قلت يمكن احنا ما خاصناش نبقاو غير نسولو واش الشباب باغي يهاجر ولا باغي يبقى. خاصنا نسولو واحد السؤال أصعب: علاش أصلا هذا العدد الكبير من الشباب المغربي باغي يمشي؟ علاش شاب عنده 20 و 25 سنة مستعد يجمع الفلوس، يتسلف، يخلص وسيط، يتعلم اللغة ويغامر باش يخرج؟ وأخطر حاجة اليوم هي أنك ملي كتجلس مع شاب مغربي وكتسولو بكل بساطة فين كتشوف المستقبل ديالك وراسك في المغرب، وكتفاجأ أن الجواب اللي كيتكرر بزاف هو بغيت نهاجر. واحد باغي يهاجر من أجل الخدمة، واحد من أجل مستقبل أفضل، واحد من أجل العدالة، واحد باغي غير يحس بالكرامة، واحد وصل لدرجة كيقول لك غير نخرج ومن بعد الله يدير تاويل الخير. وهنا خاصنا نوقفوا، لأن هذا الموضوع ما بقاش موضوع هجرة فقط، الموضوع أصبح سؤالا حول مستقبل المغرب نفسه. الأرقام اللي خاصها تقلقنا، وهنا كيبان المشكل الكبير: 41.7% ديال الشباب ما عندهمش خدمة، يعني تقريبا 4 من كل 10. وهنا كنفهموا علاش الإحباط موجود. ولكن كاين رقم آخر أخطر من البطالة: تقرير للمندوبية السامية للتخطيط ومنظمة العمل الدولية كتهضر على واحد الفئة كيسميوها نت،
يعني شباب لا هو خدام، لا هو كيقرا، ولا هو كيدير تكوين. كتعرفوا شحال العدد؟ 2.9 مليون شابة وشاب ما بين 15 و 29 سنة. هذه الفئة راه فيها 33.6%، يعني تقريبا واحد من كل ثلاثة، و76% من هاد الشباب راه ما عندهمش دبلوم مؤهل. وهنا المشكل ما بقاش مشكل ديال شاب، هذا مشكل ديال بلاد. حيث إلا عندك ملايين ديال الشباب في العمر اللي خاصهم يتعلموا، يتكونوا، ينتجوا، يأسسوا مشاريع، يخلصوا الضرائب ويبنيوا الاقتصاد، راه هما خارج الدراسة والتكوين وسوق الشغل. راه حنا ماشي غير كنضيعوا فرص شغل، حنا كنضيعوا رأس مال بشري كامل. أنا اليوم ما غاديش نغرقكم في الأرقام، نبقى نقول لكم المغرب حقق كذا وصعد في التصنيف الفلاني واستقبل كذا مليون سائح وبنى الملاعب والطرق والقطارات والموانئ. هذه الإنجازات كلها مهمة وخاصنا نفتخروا بأي حاجة زوينة كدار في بلادنا. ولكن عندي سؤال بسيط، شنو غادي ندير بهذا الشيء كله إذا فقدنا الإنسان؟ شنو غادي نديرو بأجمل الملاعب إلى الشباب اللي خاصو يعمر البلاد كيقلب على فرصة خارج البلاد؟ شنو قيمة الطريق السريع إذا كانت الطريق الوحيدة اللي كيشوفها بعض الشباب قدامه هي الطريق نحو الخارج؟ شنو قيمة الاقتصاد إذا كان المواطن لا يشعر أن ثمار هذا الاقتصاد وصلت له؟ المغرب محتاج الحجر، نعم طبعا محتاج الحجر، ولكن قبل الحجر محتاج الإنسان. لأن الطريق ما كيبنيش البلاد، والمطار ما كيبنيش البلاد، والملاعب حتى هي ما كتبنيش البلاد، راه الإنسان هو اللي كيبني البلاد. وهاد الشباب اللي كنشوفوه اليوم كيهرب عبر البحر وكيقلب على فيزا أو سبيلدونغ وعلى عقد عمل أو أي منفذ يخرجوا، راه ماشي أرقام، راه ثروة بشرية. وهنا كنوصل للإعلام المغربي. فين هو الإعلام المغربي من هذا النقاش؟ واش فعلا كيسمع للشباب؟ واش كينقل الأسئلة الحقيقية ديالو؟ واش كيحط المسؤول أمام المواطن؟ ولا بقينا في واحد الصورة اللي فيها دائما العام زين، الطقس جميل، المهرجان كذا وكذا ناجح، والسهرة ديال الكمانجة والبندير كل سبت مستمرة، والنشاط حاضر، والصورة جميلة حاضرة. أنا ما عنديش مشكل لا مع الفن ولا مع الموسيقى، بالعكس أنا كنشوف الإعلام ماشي غير بندير وكمانجة، الإعلام كذلك سؤال ومحاسبة وتحقيق وكشف الاختلالات وإعطاء الكلمة للإنسان اللي ما عندوش منبر. إذا كان الشباب كيغرق في البحر فهذه راه قضية إعلامية. إذا كان الطبيب والمهندس والأستاذ والباحث كيفكر يهاجر فهذه كذلك قضية إعلامية. إذا كان شاب حاصل على شهادة وكيجلس سنوات بلا أفق فهذه قضية إعلامية. إذا كان المواطن فقد الثقة باش يعطي الصوت ديالو في الانتخابات فهذه قضية وطنية قبل ما تكون إعلامية. والمصيبة الأخرى هي أننا حتى في مواقع التواصل الاجتماعي ضيعنا البوصلة. واحد الجزء كبير اليوم من النقاش ولا المغرب ضد الجزائر والجزائر ضد المغرب، شكون الأول، شكون عنده أحسن ملعب، شكون عنده أحسن منتخب، شكون استقبل سياح أكثر، شكون عنده أطول طريق، شكون عنده أكبر مشروع. يا عباد الله، الشعبان بجوج عندهم شباب باغي الخدمة والكرامة والمستقبل. لا المغربي كيعيش حسن لأن واحد الجزائري عنده مشكلة، ولا الجزائري غادي يعيش أحسن لأن واحد المغربي عنده مشكلة. والمواطن البسيط من الجهتين كيبقى كيتفرج في المعركة الافتراضية، بينما المشاكل الحقيقية باقية كتسناه ملي كيسد الهاتف. هناك دول تجاوزت هذه المشاكل من عشرات السنين وبدات كتستثمر في الشعوب ديالها. استثمرت في المدرسة، في الجامعة، في البحث العلمي، في الصناعة، في
التكنولوجيا في الإنسان. واليوم راه دخلات عالم الذكاء الاصطناعي والفضاء والروبوتات والصناعات المتقدمة، وحنا جزء من الشباب ديالنا مازال الصراع ديالو هو كيفاش نلقى خدمة، كيفاش نلقى سكن، واش نقدر نتزوج ولا لا، واش نقدر نعيش بكرامة، واش نقدر نضمن التعليم لولادي، واش نقدر نتعالج إلى مرض. وهذا هو النقاش الحقيقي. وعندي كذلك للشباب واحد الحاجة ربما حتى هي مهمة في هذه الحلقة هذه: ما تنتظروش حتى كل شيء تصلح عاد تبدأ حياتك. طالب بحقك يعني في التعليم الجيد، طالب بحقك في التكوين، طالب بحقك في الشغل، ولكن في نفس الوقت خدم على راسك، حيث واحد الحاجة تبدلات اليوم بشكل جذري. شحال هذه كان باش تعلم شي تخصص معين كان خاصك مدرسة، مدينة، فلوس، ربما سنوات. واليوم ممكن تبدا من التليفون حاسوب ومن البيت ديالك. جوجل عندها يعني تكوينات مهنية اونلاين مصممة للناس اللي ما عندهمش تجربة سابقة ولا حتى شي شهادة جامعية مطلوبة للدخول لها. اي بي ام كذلك كدير تكوينات مجانية في مجالات بحال الذكاء الاصطناعي، البيانات، الاي تي، الامن السيبراني. ولكن نكونوا كذلك واضحين، انا ما كنقولكش السيرتيفيكا ديال جوجل غادي غدا توظفك، حتى هذا كيتسمى يعني واحد بيع للوهم. انا كنقول لك تعلم مهارة مطلوبة، خدم عليها، دير مشاريع، صيب لك بورتفوليو، حسن الإنجليزية ديالك، تعلم كيفاش تقدم راسك مهنيا، ومن بعد قلب على الفرص في المغرب وخارج المغرب، حيث الاقتصاد الرقمي خلى الإنسان اليوم يقدر يقدم خدمة لشركة ولا لزبون في بلاد أخرى وهو جالس في المغرب. ماشي سهلة ولكن ممكنة. وهنا كنرجعوا مرة أخرى للأوسبيلدونغ. ممكن الأوسبيلدونغ يكون طريق ممتاز لشاب مناسب لهذا المسار. والهجرة راه ممكن يعني تغير حياة إنسان للأفضل، ولكن الخطأ هو أننا نحول ألمانيا، والأوسبيلدونغ هو الحل الوحيد. خاص الشباب ديالنا يتعلم واحد الحاجة، يعني الاختيار يكون نبقى ولا نلقى شي فرصة ونتكون، نفتح مشروع، نخدم عن بعد، نهاجر بطريقة، إلا كنت غادي نهاجر بطريقة قانونية، ندير أوسبيلدونغ، نكمل الدراسة. المشكل ماشي أن الشاب يهاجر، المشكل هو منين كيولي كيشوف الهجرة كأنها الباب الوحيد اللي بقى مفتوح. والمسؤوليه هنايا راه ماشي كلها عاوتاني على الشباب. وحتى باش نكون يعني منصف، ما نقدرش نقول للشاب تعلم الانجليزيه وتعلم البرمجه وخدم على راسك ونسى الدوله. الدوله راه عندها مسؤوليه، المدرسه عندها كذلك مسؤوليه، الجامعه عندها حتى هي مسؤوليه، التكوين المهني عنده مسؤوليه، القطاع الخاص عنده كذلك مسؤولية، والإعلام حتى هو عنده مسؤولية. حيث إذا كان عندنا ملايين ديال الشباب خاصنا نسولو شنو كنقدموا لهم. واش كنقدموا لهم المعلومة، التوجيه، التكوين، المواكبة، ولا كنخليوهم بوحدهم ومن بعد كنبقاو نستغربوا علاش كيشوفوا المستقبل كامل في الجهة الأخرى من البحر. حب الوطن راه ماشي هو دائما تقول العام زين وكل شيء بخير. وملي كنقول انا هذا الكلام راه ماشي ضد المغرب، ولكن انا راه كمغربي افتخر انني مغربي، وافتخر بتاريخ المغرب وحضارة المغرب. ولكن حب الوطن ماشي هو انك تقول دائما العام زين. حب الوطن كذلك انك تقول هنا كاين المشكل وخاصنا نصلحوه، وماشي نبقاو نواجهوا سؤال الحاضر ونهربوا للماضي ونبقاو نقولوا كنا امبراطوريه وعندنا حضاره عظيمه وعندنا تاريخ كبير. نعم، هذا تاريخ المغرب حنا كنفتخروا به، ولكن الشاب اللي كيسولك اليوم على المستقبل ديالو يقدر يجاوبك بجمله واحده: فين انا من هذا الشيء كله؟ انا في 2026 شنو عندي؟ فين غادي نخدم؟ كيفاش غادي نبني انا حياتي؟ واش عندي نفس الفرص
واش صوتي مسموع، واش أنا عندي مكان في هذا الوطن. الحضارة الحقيقية ماشي غير شنو خلاو لنا جدادنا، الحضارة كذلك شنو غادي نخليو حنا للأجيال اللي جاية. اليوم أكبر خسارة يمكن يخسرها المغرب ماشي بئر النفط ولا يعني صفقة اقتصادية. أكبر خسارة هي أن يفقد الشباب ديالو الثقة في الوطن ديالو، لأن المال يمكن يرجع والمشاريع يمكن تتعاود والبنايات يمكن تصلح، ولكن جيل كامل إلى ضاع صعيب تعوضه. لهذا قبل ما نتحدثوا عن مغرب 2030 خاصنا نسولوا شكون غادي يكون هو المغربي ديال 2030. واش شاب عنده امل، عنده تعليم جيد، عنده فرصة، عنده كرامة، عنده احساس بان هاد البلاد حتى هي ديالو، ولا شاب واقف قدام البحر كيشوف الضفة الاخرى وكيقول المستقبل كاين تما. السؤال هو واش حنا كمجتمع غادي نحولوا دابا هاد الطاقة ديال الشباب الى قوة، ولا غادي نبقاو مربعين يدينا وكنتفرجوا والشباب كيضيع. لهذا بالنسبة لي الشباب المغربي ماشي مشكل وماشي عبء، الشباب المغربي ثروة، ولكن الثروة اللي ما كتستثمرش فيها كتولي كنز ضائع، وهذه هي الثروة اللي خاص المغرب يحافظ عليها قبل كل شيء. لأن المغرب بلا الشباب ديالو أجمل المشاريع غادي تبقى ناقصة. والسؤال اللي كنختم به هذه الحلقة، إلا كان هذا العدد من الشباب ديالنا كيشوف المستقبل ديالو خارج البلاد، فين وقع الخلل؟ ومن المسؤول؟ واش الدولة؟ واش المدرسة؟ واش الإعلام؟ واش الاقتصاد؟ المجتمع؟ ولا احنا كاملين مسؤولون بدرجات مختلفة؟ وفي النهاية ما تنساوش تشاركوا الحلقة. إلا عجبكم المحتوى ديروا لايك وسبسكرايب وتابعوني باش يوصلكم كل جديد، حيث الهدف ديالنا ماشي غير نصنعوا يعني فقط يعني محتوى، الهدف هو نخلقوا وعي ونهضروا على بلادنا بحرقة وبمسؤولية، وما نخليوش الفساد يضيع علينا الشباب ديالنا والمستقبل ديالهم. ونتلاقوا في فيديو جديد إن شاء الله، وديما مغرب.